سلام خاوتي، هضروا، ما تسكتوش خاوتي. قادر خاوتي صوتنا يوصل ونعاونوا بعض. الجزائر تستغيث، بلادنا تستغيث، شعبنا يستغيث، ولاياتنا تستغيث، مستشفياتنا في ضيق. يقول لك خاوتي في الاتحاد قوة، اليد الوحدة عمرها لا تصفر. لازم نكونوا متلاحمين مترابطين مع بعض، نوقفوا مع بعض بكل الطرق. ولازم خاوتي نكونوا في إصرار وعزم للقضاء على هذا الوباء. خاوتي هضروا، وصلوا رسائلكم، نعاونوا بعض. ربي يرفع عنا هذا الوباء والبلاء، وربي يشافي جميع مرضانا.